وزدت بدلت له déco هذا اللي يقطر في الزيت. وفما برشا ناس يعني يا اخي يشوفوا زيت تحت ال déco يجوا طول يعملوا السيليكون في هذا. لا، هو المشكلة مش في السيليكون في هذا، المشكلة ان ال déco l'axe نتاعو من داخل تعب، وعنده من هنا مكان يخرج منه الزيت وقت يتعب. هذا الحاجة لازم مفهوم. بدلته له حتى هو في نفس الوقت باش هكاك يمشي مرتاح. وهو باش يحكي لنا القصة نتاعو كيفاش وصل لهنا من القروان لهنا وشنو اللي صار فيه. السلام عليكم. عليكم انا السلام. انور من القروان، عندي بوجو 405. كان عندي مشكلة في ال démarrage، كي تبدا الكرهبه باردة ما تحبش تخدم جمله، نكسيليري ما تخدمش. donc قعدت نبربش ونشوف على اليوتيوب، تعرفت على ال chaîne YouTube نتاع عمي مختار وال groupe واتساب، ومن غادي بديت نتفرج في الفيديوهات وبديت نفهم في المشكل وين، ولين في الاخر كلمته وجاي هو عمل لي ال réglage ورجعت الكرهبه تخدم. استوى ال starter الصباح لاباس عليه يخدم. starter الصباح وكل لاباس شيء. عليه وزدنا وكان فيها غاصه شوية وتخض، ولات ما تخضش، ولات لاباس. تبعناها. وزيد عنده هذه القطعة هذه زاد كانت ما تسبيريش، هذه اللي في ال déco هذه كانت ما تخدمش زاد كيف كيف، عنده déco يضيع في الزيت وهذه ما تخدمش. جديدة. ركبناها. وشنو صار فيك غادي في القروان؟ في القروان هزيت البرشا صلاحه، كل واحد يعمل لي réglage ومعناها كي يعمل لي réglage تظهر الكرهبه لاباس، وكي نروح بها ونجي نخدمها غدوه الصباح نلقى نفس ال problème، ال papillon ما تسكرش و démarrage وهي باردة ما يمشيش. donc وليت جيت لهنا العم مختار باش هو فهم. وتو شنو رايك؟ problème. وزدت تعلمت برشا حاجات تو هنا. زدت تعلمت برشا حاجات وفهمت ال principe نتاع الكربيراتور كيفاش. كيفاش يخدم، وريته كل شيء، زدت وريته كل شيء باش هو من هيك ما عادش يستحق يحتاج لي انا حتى باش يجي. قلت له انا مثلا كان تلقى مشكلة نتاع réglage ralenti silencieux يقولوا، وريته كيفاش يعمل réglage نتاع ال déco، وريته كيفاش يعمل باش هكاكا، خاطر ما مكانه بعيد هو على تونس. يعني كان جاء قريب مش ما يقلقنيش، لكن مكانه بعيد على تونس. وريته برشا حاجات باش هو يعملهم، يولي يعملهم وحده باش ما عادش يرجعني لي انا هنا. ان شاء الله كل ما يجينا يروح فرحان، وان شاء الله ربي يوصلك سالم. يعطيك وعايش. الصحة عم مختار. أنا مزيان. وربي يفضلك. عايش مزيان، مرحبا بك. عايش. عايش، السلام عليكم. بوبينة نتاع رينو سامبول، هذه هي البوبينة نتاع رينو سامبول، عندها تخرج منها أربع خيوط يمشوا لأربع شمعات. بوبينة نتاع رينو سامبول هذه من هنا واحد، هذه اثنين، هذه ثلاثة، هذه أربعة، ماشيين هكاكا باش بعض. تبدأ من جهة ال chaîne، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، اللي هما ماشيين لهنا للشمعات، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة.